السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده يا ربي. نتوما كتشوفوا هذا الفيديو. بالنسبه للفيديو ديال اليوم، كنت حطيت لكم هذا المشروع هذا شحال هادي تقريبا في رمضان، شي 5 شهور ولا 6 شهور دابا، وعجبكم بزاف حكم الفينيسيو اللي ودايرين فيهم 3 البيوت وصالون. تبارك الله، الدار كبيره وكامله مصبوغه بالخيال كيف كتشوفوا في الشقه النموذجيه، كيف دايرين في الديور يعني العاديين اللي غادي يستلموا الناس نفس الفينيسيو. وهذه ما كنلقاوهاش في البروجيات كاملين. وهذا البروجي هذا مسابغ الدار كامله بالخيال وزليج اللي زوين. ان شاء الله كلشي غادي تشوفوه معنا في الفيديو. حكم الناس مشاو بزاف تبارك الله من القناه خداو فيه، وكاينين شي ناس مني مشاو لقاوهم سالاو. ودابا عاودوا بناو شاطر اخر، وقلت علاش لا ما نعاودش نقولها لكم. الناس اللي كانوا مشاو داك النهار ولقاوهم سالاو، راه كاين شاطر اخر. قبل ما نشرح لكم كل شيء، كنتمنى الناس اللي باقي ما داروش لينا ابوني ديروا ابوني ووركوا على الجرس. ما غادي تخسروا حتى شي حاجه وما تخلصوا عليها حتى شي حاجه، بالعكس غادي غير تشجعونا وتعاونوا لاشين باش تطلع ويعرفوها الناس بزاف. كما قلت لكم قبل، هذا البروجي هذا الثمن ديالو 25 مليون، فيه 3 البيوت وصالون. وهذا الفينيسيو كما قلت لكم اللي كتشوفوا دابا في الشقه النموذجيه هي اللي كاينين في الديور. غادي تشوفوا معنا ان شاء الله كل شيء في الفيديو. وحاجه اخرى، العماره فيها غير طروازيام. الكاتريام ما كيكونش عندهم، اما كيكون الحانوت لتحت يعني كراجات ديال الحوانت كتكون بروميير دوزيام وطروازيام، والا ما كانوش الحوانت لتحت في بعض الموبلات كتكون السفلي، يعني ما كيكونش فيهم الكاتريام نهائيا. بالنسبه للتسبيق ديالهم، السفلي 2.5، وبروميير والدوزيام والطروازيام 3. والى البنكه موافقه تعطيك الكريدي 100%، يعني تعطيك 25 كامله، راه ما غادي تسبقوا حتى شي حاجه بدون تسبيق. الا كانت البنكه غتعطيكم كل شيء، غادي نتخلصوا غير واحد 40,000 ريال ديال الدوسي. بالنسبه للناس اللي غادي يقولوا لي البلاصه فين كاينين في بوسكوره بالضبط، حدا مسجد الازدهار. راه معروف تما وسط بوسكوره، قريب لهم جميع المرافق وجميع المواصلات. الا درتو حتى في الجي بي اس كتبتو مسجد الازدهار راه غادي يديكم نيشان. حنا في الاول هذاك الشيء اللي درنا. النمره التليفون ديالهم راه بدينا بها الفيديو. الا عجبوكم وقفوا الفيديو في اللقطه ديال النمره وخذوها وتواصلوا معهم وسيروا شوفوا مباشره، ومؤكدا 100% غادي يعجبكم، لا في الصاله لا الفينيسيون لا كل شيء. حيت بروجيات حنا تبارك الله دزنا في بروجيات بزاف، وما كاينش بروجي اللي كنلقاو نفس الفينيسيو ديال الشقه النموذجيه. كندخلوا كنلقاو الشقه النموذجيه دايرين لها صباغه زوينه ومقادينها، ومني كنمشيو للديور اللي غيشريو الناس كنلقاو فيها صباغه عاديه. هادو لا. وتبارك الله حتى البيوت عندهم كبار. ها نتوما راه باقي تما بلاصه البلاكار 3 البيبان وباقي اتساع. سيروا تشوفوا مباشره وغتعرفوا هادشي كامل اللي قلت لكم. والله يسر لكم كاملين. والناس اللي بغاو النمره ديالنا حنايا غادي نتلقاوها في اخر الفيديو. تلقاو النمره ديالنا ديال الواتساب، صيفطوا لنا غير ميساج غادي نجاوبكم ان شاء الله ويكون غير خير. بالنسبه للناس اللي بغاو يبيعوا الديور ديالهم ولا محلات ولا اراضي ولا عندكم شي بروجي بغيتوا تشهروه باش يجيو عندكم الكليان، مرحبا والف مرحبا. تواصلوا معنا في الرقم ديالنا في اخر الفيديو. تواصلوا معنا غير في الواتساب حيت لي زابيل كيكون عندنا فيها الضغط. ومرحبا والف مرحبا، غادي نجاوبكم كاملين. وهانتوما مع الفيديو دابا ما بقى ليه والو، غادي يسالي شوفوا الدار الكماله ديال الدار كيفاش دايره. والله يسر لكم كاملين، والله يحل لكم ببال الخير ويعطيكم الرزق والصحيحه وراحه البال وكل ما كتمناو يا سيدي ربي، ويخلي لكم والديكم وما عز عليكم. من بعد ما غادي تشوفوا الدار غادي نخرجوا برا باش تشوفوا هما برا كيفاش دايرين، وغادي نوريكم حتى الخريطه باش تعرفوا البلاصه بالضبط. كما قلت لكم ما عندكم فين تلفوا مسجد الازدهار معروف في وسط بوسكوره
اللي سولتو عليه راه غادي يوري لكم، ولا ديروها في الجي بي اس، ولا تواصلوا معاهم هما يتواصلوا معاهم في البيرو، غادي ينعتوا لكم البلاصه بالضبط. وسيروا الله يسخر لكم والله يعطيكم الخير وكل ما كتمناو. كما كتشوفوا معنا الدار تبارك الله راه زوينه وكبيره، في صالتها زوينه، فيها 3 البيوت وصالون. ايوا دابا غادي نخرجوا برا باش نوريكم من برا كيفاش دايرين، نوريكم يعني بلي ما فيهمش الكاتريام نهائيا. هذه حاجه زوينه. هنا كنوريكم المراح باش تشوفوا داكشي بالضبط بحال نتوما كاينين تما. ما تنساوش الناس اللي اول مره غادي يشوفوا القناه ديالنا، ولا حتى الناس القدام ونساو ما داروش لينا ابوني وجيم، ديروها لينا الله يجازيكم بخير. وراه تبارك الله القناه ديالنا مفيده بزاف، هذه بالشهاده ديالكم نتوما وشهاده الجميع، فيها الحوايج اللي غتستافدوا منهم ونقيه ومحترمه. فيها السكن اقتصادي، السكن اللي قل من السكن اقتصادي، يعني ديال 16 18 17 مليون، يعني كل شيء كاين محلات، اراضي، فيلات، كل شيء كاين عندنا في القناه. صافي هنا كنتسنى كريم باش يكمل الصلاه ونخرجوا برا باش نوريكم كيفاش دايرين. هي شوفوا من برا كيفاش هاد التصوير هذا اللي قلت لكم دابا راه كنا صورناه في رمضان، اما دابا راه زاد البني على هكا. ومني شفت البروجي عاودوا داروا شطر اخر ونفس الصاله ونفس كل شيء، قلت نعاود نحط لكم الفيديو باش تمشيو تستافدوا وتشوفوا حتى نتوما هاد الديور هادو. هما غادي نمشي ليهم هنايا. شفتوا كاين غير المحلات لتحت، كاين بروميير دوزيام تروازيام، ولا ما كانوش المحلات يعني محل داخل في الباساج ما كيكونوش المحلات، كيكونوا في بلاصه المحل السفلي. انتم راه الفيديو راه واضح. صافي دابا غادي ندوركم هنا شويه تشوفوا هاد لونطوراج وغادي نسالي الفيديو. وبالنسبه للسميه ديالهم سميتهم الناور، وعندهم حتى اراضي، الناس اللي كيبغيو الاراضي عندهم من 200 متر حتى ل 411. عندهم الارض مجهزه وكل شيء. الثمن ديال المترو 100,000 ريال، 5000 درهم. 100,000 ريال المترو. هانتوما شوفوا من الداخل كيفاش دايرين الباساج وكيفاش دايرين من الباساج من الداخل. انا راه كندوركم بحال نتوما كاينين تما، يعني اي واحد غيمشي خصو يبقى يشوف برا كيفاش داير ويشوف الشراجم خصوصا ديال السفلي واش طالعين ولا لا. ايوا هادشي اللي كاين. وبالنسبه للخريطه ونمره التليفون ها هي باينه هنا مزيان. هانتي ديار ناور بوسكوره بالضبط في حدا مسجد الازدهار. هادشي اللي كاين. بسلامه عليكم، كنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم وتستافدوا منه حتى هو. والنمره ديالنا حنايا غادي تبان لكم في الاخر ديال الفيديو، غادي تلقاو النمره ديالنا حنايا للاشهارات. الناس اللي بغاو يبيعوا شي ديور ولا محلات ولا حاجه تواصلوا معنا، واللي بغى هذا البروجي ها النمره ديال البروجي. هنا غادي يبان لكم ابتداء من 20 مليون، حيت كانوا عندهم الديور الصغار ب20 مليون. سولوا الناس اللي بغاو هاد القضيه ديال 20 مليون، سولوهم واش داروهم هاد المره ولا لا، حيت ما عرفتش هاد المره واش داروهم ولا لا. هادشي اللي كاين. النمره ديالنا غتبان لكم دابا، ها هي النمره ديالنا. تواصلوا معنا في الواتساب، ومرحبا بالجميع. مرحبا.